راح يجي، ليش بالليل نقعد نسولف ويا اهلنا عادي، ومن يجي مصباح العيد نستحي نسلم عليهم؟ ها هلو بابا. والسلام الروتيني لكل شيابنا لما يجي يسلم عليك بالعيد: حبيبي اموري، ان شاء الله نشوفك احسن طبيب بالعالم. اداب اداوم انا اداب، يعني غير تخصص الاداب، ما يصير طبيب بويه، ما يصير طبيب. شد حالك وتصير، صار مو احسن منك، بس اقرا. اما الاطفال ما يجيك يقول لك ايامك سعيد عمو ويروح، لا، ايامك سعيد عمو، حركهن حبيبي، جيبه افرغ من دماغك. واذا حيل لح على العيديه تشيل له ربع تعطيه اياه بالك. هاي قدرت عليها عمو تعطيني ربع؟ عبالي 5، ولك لو عندي 5 صلح ساعتي واقفة صار لها سنه. انه بهذا الطفل اللي اعطيته الربع تباوع صار بجيبه 16,000 ويحسب بيهن قدامك، وانت كل شيء ماكو. تروح للاكبر منك تقول له اعطيني عيديه، لا صرت كبير. هلا عمو، يا ازعاج، تنورون وتشرفون بكل وقت انتم، يا اهلا وسهلا. ما ازعجناكم بهالوقت؟ شو تشربون؟ خانتني وعافتني بنص الطريق. كذب كذب، جاي اثرم بصل. ولكم والله ما اخطب بنيه من السناب شات لو ما ادري من يحفر. شنو هاي وجهك سباير طلعته مكروسين هالكلام. حجي تعال والله بلا زحمتين، شنو رايك بامير العبادي؟ ما متربي. امير العبادي. ابن وادي مو متربي. يلا. دوس على الورد لان الورد ينداس. ايه. بس عطر الورد ما تقدر تدوسه. بابا مادتكم سهلة، المطي جاوبها. ها ما رايك بسوسيولوجيا السياسة؟ قلت لك المطي مو أنا. ها هم صدق والله. شلونكم جماعة السناب؟ أني أخذت تليفون عم أمير وهو نايم، قاعد عم أمير راح يقتلني.